لنا لسوق الحرية في اطار هذا البرنامج ديالي اليوم، ايضا متابعه ديال اللحوم الخاصة وفي اطار واحد التجربه. اذا اليوم جينا اليوم السبت خاص اللي كتواجد اللحم دائما. زال حميد الغابة موالم داير الثمن، منزل مهبط فيه، باقي داير الثمن ديال 80 درهم الاسبوع اللي فات. اليوم عرف واحد الاقبال كبير ديال واحد العدد ديال الزبناء، وعاود التزم الثمن ديال 80 درهم. لا، لكن اليوم ايضا كاينه واحد الجودة خاصة وكاين اللحم موجود. فبعد ما درنا الروبورتاج الاسبوع الفارط عرف واحد الاقبال كبير السي حميد الغابه، ولكن مع ذلك بقى ملتزم، راه باقي داير الثمن ديال 80 درهم باش تعرفوا البداية الموفقه. اليوم ايضا الشكيلات اللي وجد السي حميد الغابة، لاحظوا معايا اللحم باقي جا طري، ها هو باقي في الدم ديالو باقي، وكاين ال présentation الخاصة، تبارك الله الخير موجود. هذا يلاه غير باب الاشارة، ها انتم كاين الطابع ديال الطبيب البيطري باش نوضحوا الصورة، يعني كنعرف المراقبة الخاصة على مستوى المجزرة ديال البلدية ديال الخضرة روفا. وهذه الاشكال واللحوم المتواجدة بالالوان ديالها بستيكات الطرق اللي هي مباشرة. اذا كاين الطريف عاوتاني اللي بغى الغنمي حتى هو باقي طري، يلاه تم التعليق ديالو وجاب واحد الاشكال خاصة. هذا الجانب اللي تتشوفوا ثم الباب، هذه هي الخيرات اللي وصلت هذا الصباح مع السي حميد الغابة مشكور على الطريفة. نعاودوا نرجعوا باش تشوفوا الطريفة الخاصة اللي باقي التزم بها السي حميد الغابة. هذا هو اللحم الموجود. انا في بعد ما درنا الحلقة الاسبوع اللي فات عاود رجعنا باش نتاكدوا من وفرة اللحوم، وحنا ايضا ان شاء الله مقبلين على الشهر الفاضل شهر رمضان. دائما الاخ حميد الغابة كيقدم الاثمنه المناسبة، ودائما بقى وفي ديال 80 درهم اللحم اللي داير السي 80 موجود. نعم نعم خويا، الحمد لله كيبيع السلعة نقية، كيبيع كل شيء الحمد لله. نعم خويا، وحميد الغابة ديما مطيح الثمن الحمد لله. نعم سيدي، وراجل مزيان وتيتعامل مع الناس، تبارك الله عليك، وراجل طيب الله يكبر به وكيكبر بالناس، وكيبقى نقية اللحم نقي والحمد لله، الله يسهل عليه ما صعب ما شاء الله. الله يحفظكم، بارك الله فيكم. انا دائما حنا كنديروا روبورتاج خاص مع سي حميد الغابة، واللي بغى يقربها انتم باش نعاود نوضح الصورة. ها هي مجزرة حميد الغابة، راه في الدخلة الاولى ديال سوق الحرية، ها الرقم ديالو اللي بغى ايضا عاوتاني. سيدي حميد الغابة، صباح الخير سيدي حميد، كي داير اخويا؟ لاباس عليك؟ وسيدي راه شوف بقيتي بالكلمة. انا اولا واحد القضية، واحد العدد الناس اللي دخلوا تيشكروك على المجهود، وعاود جينا لقيناك الثمن هو هذا والسلعه. نعم الثمن 1600 راها باقا مكتوبة، وها العجل ديال البلاد، ها الغنمي ديال البلاد، كلشي راه موجود. اللي بغى شي حاجة مرحبا، سيدي شي مناسبة كاين، حتى المناسبات اللي بغى شي شوية ديال التخفيض، تخفيض ناقصه شوية، ناقصه شوية. الله يحفظك. وهذا تبارك الله سيدي حميد الغابة، وهذا هو اللي عام. هذا واحد الراجل اللي عنده واحد التجربة قديمة غادي نشوفوها ان شاء الله. حتى اللي بغى النقانق تبارك الله. هاد الكفتة بقى يلاه مطحونه مباشرة، اللي بغى شي حاجة راه تطحن قدامه، تيقاد الحيمات مسائل. ما شاء الله، ها ال côtelette كي دايرة سيدي تبارك الله. ها هي باقا الكليوات ديالها، باقا كلشي ديالها، ها هو حاطه نيشان. ها هي اللي بغى شي حاجة راه مرحبا، موجود الخير. شوف تبارك الله، شوف الخيرات ما شاء الله. ها انتم قدمها تبارك الله وصافي. يلاه جات هاد الصباح هاد الذبيحة باقا جديدة، ما تبقى جديدة. مستوى الثمن انتم تلاحظوا راه كاين واحد العدد الناس اللي جاو تيلتحقوا منين عرفوا ذاك الثمن اللي داير حميد الغابة، وعطات ها نشوف الناس هادو دابا يلاه تا هما جاو، عجبهم الحال. راه هذاك الشريط اللي درنا الاسبوع اللي فات الحمد لله وصل. هي الناس ثاني السبت جات واحد الحلقة درتها الاسبوع اللي فات ما شاء الله عليه، لقى واحد الاقبال. ها هي هاد النتائج اليوم ديال هاد السبت. والباب الامانة ها انتم راه بقى داير 80 درهم، راه ماشي زعما حد دار الحمد ياك الحمد ناضي ناضي نقي الحمد لله تبارك الله عليه سي حميد. هذا الله وصاحبي سي حميد الغابة منين دار الثمن ديال 80 درهم عرف واحد الاقبال كبير، وكان الناس كل واحد اش الناس جاو باغا. ياخذوه. تبارك الله، شوف ما شاء الله، الله اكبر. اختاروا واحد الجهة خاصه. الناس تبارك الله كنبغي واحد الكمية كبيرة ديال اللحم، جاو ياخذوا الحق ديالهم، قالوا له بغينا من هذه البلاصة هذه من حقهم. الناس تبارك الله، بسم الله، زادوا عاوتاني، قالوا زيدنا واحد 5 كيلو ديال الثلاثة. تبارك الله، جات هاد السبت هادي بالنسبة للثمن رايح، دار واحد المساعدات كبيرة للناس، تما كاين اقبال تبارك الله كبير. مازال سي حميد كيعرف الاقبال هاد الصباح ديال هاد السبت هذا، بعد ما دار واحد التجربة ما شاء الله. الان تبارك الله واحد العدد ديال الناس اللي جاو هاد السبت كما قلت لكم، بكل الاشكال وكل الالوان، تقدات ما شاء الله تبارك الله وصلى على النبي. خداو الحيمات هما غادا ناشطا والعائلة والاسره. واحد العدد ديال الناس جاو، لان السبت اللي فات سي حميد الغابة دار هذا الثمن، ولكن هذا السبت عاود راه باقي هو هذا. هما هاد الناس اللي جاو وشتيهم حاضرين، الثمن دايروا من هنا ومن هنا، 80 درهم هي اللي باقا الثمن اللي معمول به لكل الزملاء. والحمد لله الناس جات هذا الصباح، راك شفتوا تبارك الله ما شاء الله، وباقي الخيرات. راه هو جاب واحد الكمية كبيرة وراه تقاضات منها واحد الجهد اللي دار حط، وباقى الحطه. وحنا دابا تبارك الله، حنا يلاه دابا في الصباح، الامور كلها باقا غاده. اذا تتم عملية ديال تهيئة الكفتة كما قلت نعاود النقانق، وانتم الطريقة ديال الكفتة كتطحن هنا في المحل باش الناس اللي بغات شي بركة خداتها. راك شفتوا داك العائلة جاو تبارك الله، خداو واحد 10 كيلو. المناسبات اللي شفتوا داك الراجل الكبير مع المراة ديالو اللي دوزنا. غادي دابا عاوتاني اللي باغي شي كفيته كاع الاغراض تم الامان ديالها تطحن بطريقة نقية وتنظيميه، كل الناس اللي باغا الكفيته ديالها. هذه الكفيته المعلم ياك، يلاه دوزتيها، يلاه لا كتقادها. نعم ديال عبد الجزيعه. هذا دابا هذا السي حميد جبتي هنا عند اختصاصي عاوتاني، هذا ما شاء الله اختصاصي. يوم السبت الاخر مشى يستراح. صافي مزيان، هادو ناس تبارك الله عليك. غادي نعاود ناكد ان هذا المحل باب المتابعين كيجي في المدخل ديال السوق ديال الحرية، باش نعاود نوضح الصورة. هذا هو المدخل مباشرة في البلاصة اللي كاين فيها مالين الورد، اللي بغى يدخل عليها مباشرة ويجي لعند السي حميد الغابة. هذه هي الدخيله، voilà عندنا هذه الدخيله. وهذا دائما غنعاود ناكد لكم، هذا هو العنوان ديال السي حميد الغابة، وها هو راه عامل التليفون ديالو كما قلت. باقي ثمن خاص، الحيمات باقا طريين ما شاء الله. وبالصحه والعافية لكل المتابعين الكرام، كل خيرات. سيدي حميد تبارك الله عليك، سي حميد كاين تبارك الله خير موجود، خيرات. تبارك الله وصل عليك. هادو السي حميد هادو لا تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك. اللي بغى شي حاجة ديال المليج هذا ما شاء الله. المليجات دابا عاد السي حميد عاوتاني عاد وجدهم، مشات هذيك البركة اللي وجد قبيلة، ها هو عاود وجد واحد خيرات تبارك الله، اللهم بارك جميع. حميد الله اللهم بارك. اذا هذه الخيرات. يلا تحية لكل المتابعين الكرام. كما قلت لكم السي حميد راه كاين في الدخلة الاولى اللي جيتو من الجهة ديال الورد، ها الراجل راه تبارك الله في الاستقبال. سي حميد تبارك الله عليك والله يحفظك دائما. واقيلا هذاك الثمن ان شاء الله اللي بغى يجي ما شاء الله عليك الله يحفظك. واللي بغى شي حاجة كثيرة راه موجودة ايضا. ها الخيرات، ها الخيرات ما شاء الله. لكم من اجمل التحية، كان معكم وانا سلام من بنت سوق الحرية بقنيطره.